تفتكر حصل لي ايه بعد شهرين متواصل بنام وبصحى بدري؟ انت بجد مش متخيل التجربه دي ممكن تغير حياتك ازاي. اول حاجه لو هنرجع للعلم فهو اصلا النوم بالليل هو هيديك احسن نتيجه لانك هتنام بشكل اعمق. ولو رجعنا كمان للخلفيه الدينيه هنلاقي كمان ان البكوره وانك تصحى بدري مذكور كذا مره في الدين. لكن في حاجه مهمه قوي اسمها السيركيديان ريزم او الساعه البيولوجيه، ودي بتضطرب لما نومك بيضطرب. ولما نومك بيكون منتظم وبتنام بالليل ال8 ساعات بتوعك تستفيد بكل الهرمونات اللي هتساعدك ان مودك يبقى احسن وان نشاطك يبقى اكتر. كام دراسه لذيذه كده منهم دراسه اتعملت على 840 الف شخص اقترحوا في نهايه الدراسه ان الناس اللي بتصحى بدري بيبقوا اقل عرضه لاعراض الاكتئاب، وده اللي الناس كتير بتحسه وهي سهرانه. هي بتبقى مكتئبه ولما تصحى الصبح بيبقى ملهاش نفس الحاجه. ومن اكتر بقى الاسئله اللي بتجيلي من ساعه ما اتجوزتي، انت ازاي بتلاقي وقت لانك تعملي شغل البيت وانك تشوفي شغلك وانك تصوري محتوى؟ والصحيان بدري بيوفر وقت لكل حاجه لان اليوم بيبقى طويل. ثالث حاجه خليني اقول لك ان من اسهل الاوقات اللي انا بحس فيها ان انا قادره انتظم بنظام غذائي في نفس الوقت صحتي تبقى احسن واستجابتي تبقى احسن لكل حاجه انا باكلها حرفيا، هو الوقت اللي انا بصحى فيه بدري. ولو انتوا كمان جربتوا التجربه دي بجد هتدعوا لي.